السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنشوفو اليوم الدرس لا لوسون لو بلوريال دي نون كومبوزي. بلوريال دي نون كومبوزي. هاد الدرس هذا راه من الدروس اللي صعاب بزاف ولكن كاين قواعد اللي تتأثروا ولكن ماشي دائما. لو بلوريال هو الجمع دي نون ديال الأسماء، كومبوزي يعني المركبة، يعني فيها جزئين ولا أكثر. غادي نشوفو من خلال الدرس. دونك فورماسيون دي نون كومبوزي، مناش يتكونوا لي نون كومبوزي، شنو هما المكونات ديالهم، وهنا لي زيكزومبل نعطيو أمثلة لهذا. لو نون كومبوزي سو كومبوز دان نون و بلوس أدجيكتيف، وبيناتهم تيكون واحد تريدينيون. تريدينيون هو تتكون واحد الشرطة فوق السطر ماشي لتحت هذيك تيغي تريدينيون. اون كارت غريز، ça c'est un nom composé. Carte هي درتها بالأحمر parce que c'est un nom. و grise c'est un adjectif رمادية، كيف هي هاد البطاقة بطاقة رمادية، donc c'est un adjectif qualificatif. donc هنا nom plus adjectif، nom plus adjectif، وديما تيكون مرتبط بلو نون ديالو. كارت غريز هي ديال السيارات، البطاقة الرمادية، واحد هي لا كارت ديال الطوموبيل، فالمعلومات ديالها كاملين. اون كارت غريز. دونك نون بلوس ادجيكتيف. اون باس adjectif plus adjectif. Un sourd muet. Un sourd muet. Sourd adjectif و muet adjectif. sourd هو شي واحد ما تيسمعش، فيمينا سورد نزيدو او، و muet شي واحد ما تيهضرش. sourd muet يعني ما تيسمع ما تيهضر. دونك muet فيمينا نزيدو muet نزيدو تي او. un sourd muet. un sourd muet. Adjectif, adjectif. Nom plus nom. Un oiseau, mouche. Un oiseau, mouche. Oiseau, c'est un nom. Ou mouche, هي الدبانة، ولكن هنا راه ما تبقاش عندها نفس المعنى. دونك سي ان نون ذبابة. دونك ان oiseau mouche هو واحد النوع ديال الطيور اللي يتسمى يمكن باللغة العربية الطنان، هو الوحيد اللي تيطير بالخلف. دونك سي ان اون لابيل oiseau mouche. Verbe plus nom. Un garde barrière. Garde barrière. Garde le verbe garder. حارس. barrière هو الحاجز. un garde barrière هو حارس الحاجز. اللي تيكونوا مثلا في الديوانة ولا في الدخلة ديال شي مؤسسة ولا، و تيكون عندنا واحد بحال مثلا عند العسكر ولا عند، المهم موجود فين تيكونوا ولا في شي إقامة مثلا سكنية. Donc un garde barrière. Verbe plus nom. Adverbe plus nom. Un après-midi و كاينه حتى اون après-midi بجوجهم صحاح. أول مرة نعرفها هي بأن après-midi راه ماسكولون فيمينا، اللي ما مأكدش يمشي يقلب وغادي يلقاها. Donc un après-midi ou bien une après-midi. Après adverbe و l'adverbe راه ما تيتبدلش. midi هو منتصف النهار، دونك سي ان نون. ابخي ميدي هو بعد الزوال. اون باس نون بلوس بريبوزيسيون بلوس نون. هنا عطيت بزاف د الامثله. نون هما لي نون درتهم بالاحمر. ان اركونسيال. ان اركونسيال. ارك هو قوس، والسيال هي السماء، قوس في السماء، يعني هذا راه هو قوس قزح بالفرنسية. ان اركونسيال. لو شومان دو فير. شومان هو الطريق و لو فير هو الحديد. لو شومان دو فير هي السكة الحديدية فين تيمشي التران. ان كو دو بوان. كو ضربة و بوان هي قبضة اليد. ان كو دو بوان يعني ضرب، يقدر ان كو دو بوان يعني عاوني، و ان كو دو بوان هي ضربة باليد. وكاينين اخرين غادي نشوفوا، راه ما كاينش هاد لي فورماسيون، غادي نشوفوا فورماسيون اخرين. انا حاولت نقربكم من الدرس، ومن بعد نشوفوا في الامثله نشوفوا بزاف ديال الحالات. Je retiens un nom composé est formé de 2 ou 3 éléments، تيتكون من جوج ولا 3 ديال الاجزاء. Généralement ces éléments sont reliés par un trait d'union.
trait d'union, mais il existe aussi des noms composés sans titre, sans trait d'union. Ou quand des noms composés, les mêmes un trait d'union. Tu connais non composé, tu combines de prépositions. Peut-être comme deux ou la on, les noms composés. Les mots qui forment le nom composé ne sont pas obligatoirement de la même catégorie. ماشي بالضرورة يكونوا من نفس الجنس. نون ادجيكتيف شفنا تيكونوا مختلفين. مرة ادجيكتيف مرة نون ادجيكتيف مرة فيرب نون كل مرة وشنو غراماتيكال كاتيجوري غراماتيكال يعني هو هادشي اللي تكلمنا عليه واش نون ولا فيرب ولا ادجيكتيف ولا ادفيرب. لو تابلو بريسيدون اللي شفناه قبل. Exercice 1. Relie chaque nom composé avec sa nature. هنا كل nom composé نربطوه مع la nature ديالو. Un chou-fleur, un chat-tigre, un garde-manger, un pur sang, un coffre-fort, un chauffe-bain, un aide-mémoire. Chou-fleur هو شيفلور تنقولو بالدارجة شيفلور هذاك اللي شو فلور هو داك الملفوف تنقولو بالدارجة مكور كل شيء يقول لي بوك معليش شو و fleur. Donc c'est un nom plus nom. Un chat tigre هادي ساهلة. هذا راه نوع ديال لي شا هو دوك المشاش اللي مخططين بحال النمورة. Un chat tigre. Aussi c'est un nom plus nom. Un garde-manger. شفنا بحال garde barrière هذا garde manger ولكن garde au manger. Ça c'est verbe plus verbe. ما شفنا في الطابلو verbe plus verbe. هو فين تنخزنو الماكلة. Un pur sang. Adjectif plus nom. Le sang هو الدم و pur هي خالص. هما دوك الخيول مثلا الأصيلة يعني ما مزاولينهاش ما مخلطيناش مع خيول أخرى باش تعطي خيول نوع آخر. دونك تيكون يعني أصيل حتى في الحيوانات الأخرين مثلا. ان كوفر فور. كوفر فور هو دوك اللي تيستعمل مثلا في الأبناك ولا في المتاجر فين تيوضعو الفلوس ولا تيوضعو الذهب و تيسدو ليه بالأرقام السرية. دونك ان كوفر فور. نون بلوس أدجيكتيف. فور فيمينا فورت. ان شوف بان. ان شوف بان هو اللي تنسخنو بيه الدوش. Verbe plus nom. Le verbe chauffer. Un aide-mémoire. Aide تساعد والميموار هي الذاكرة. Un aide-mémoire. On passe. La même chose. Un chef-d'œuvre. Un libre service. Un pare-choc هذا ديال الطوموبيلات اللي تيكون قدام ديال الطوموبيل هذاك البلاستيك اللي تيكون قدام. ان غراتسيا ناطحة السحاب هذوك العمارات اللي عاليين بزاف. ان رون بوان كلشي تيعرف الرون بوان. رون بوان. تيغ بوشون هو داك اللي تنفتحو به القنينات اللي عندهم الفيلمين تبقاو ندورو عاد من بعد راه تيستعملوه صحاب الشامبانيا. ان بورت كلي هو اللي تنديرو فيه السوارد ديالنا. دونك اون تي ان شو دوفر نون بلوس نون. ان ليبر سيرفيس adjectif plus nom, un pare-choc, verbe plus nom, un rond-point, adjectif plus nom, un gratte-ciel, verbe plus nom, un tire-bouchon, verbe plus nom, un porte-clés, verbe plus nom. Complète les noms composés. Là, تمرين آخر. Suivant. Ce sont des noms composés. هادو راه كل واحد كاين عنده بزاف. الا تتقلب في الديكسيونير غادي ولا في سميتو غادي تلقى كل واحد فيهم عنده بزاف ماشي واحد. انا حاولت نعطيكم دوك اللي معروفين بزاف هما اللي حاولت نعطي. دونك ان روج راه اون سيغا ان ري دو اون كارت هنا اون كارت دي ابوستروف. ان ليبر راه شفناه ان ليبر سيرفيس كاين بزاف. ان ليبر un bel, pardon, on a une belle, mais une belle. Donc on commence. Un rouge à lèvres. Un rouge à lèvres. Les lèvres هما شفتين
ان روج غورج هذا نوع ديال الطيور عنده هنا في الصدر ديالو الحموريه الأحمر. ان روج غورج، لا غورج هو العنق، لو كو هو العنق، لا غورج هي منين تنفسو التنفس. ان سير à papillon. Un rez-de-chaussée. rez-de-chaussée هو طابق سفلي. Une carte grise هذه راه شفناها قبل. وكاينة une carte d'identité هي بطاقة التعريف. بطاقة التعريف. Une carte d'identité nationale. La carte d'identité nationale. نزيدو nationale تولي بطاقة التعريف الوطنية. Un libre service راه شفناه قبل. Un libre choix. choix هو الاختيار. هنا قلنا اون، هنا نزيدو واحد اون بال مير ولا اون بال سور. اون بال مير هي مثلا شي راجل مزوج، الام ديال الزوجه ديالو هي لا بال مير، والاخت ديال الزوجه ديالو هي لا بال سور. والعكس ثاني، مرأة الى مرأة مزوجه مثلا بشي راجل، راه مرت مين راجلها هي تتسمى لا بال مير بالفرنسيه، واخت راجلها تتسمى بالنسبه ليها لا بيل سور، اون بيل سور. On termine. La même chose, complète les noms composés suivants. Bout A, tête A, un bain, un laisser, une pomme de, un porte, un bout à part, un bout à part, tête à tête, راس براس. ان بان بوش، مثلا ان بان بوش هو داك اللي تنشللو به الفم ديالنا باش مثلا تيكون اللحم مريض ولا شي حاجه. ان ليسي باسي، واحد الورقه اللي تعطيوك باش تدخل مثلا للسبيطار، ولا باش تدخل مثلا شي مؤسسه، ولا تدوز من بلاد لبلاد، مثلا من دوله لدوله. ان ليسي باسي باش دوز. اون بوم دو تير هذه هي البطاطس، يعني البطاطا. لا بوم دادام، تفاحة أدم اللي كانت تكون عند الرجال في الحلق ديالهم هنا. دونك لا بوم دادم. ان بورت بونور، كاين بورت كلي وكاين بورت بونور، شي حاجة تعلقوها مثلا شي وحدين في يديهم ولا في العنق ديالهم باش تجيب لهم الزهر. دونك ان بورت بونور. هنا غادي نمشيو لحاجة أخرى، اون اوتر شوز، غنشوفو لو سينغوليي اي لو بلوريال. هنا راه حاولت نجمع لكم في هاد الدرس جوج ديال الدروس، هو لي نون كومبوزي و لو بلوريال ديال نون كومبوزي. دونك غنشوفو هنا، غنشوف لوغ، هادو الأغلبية راه شفناهم قبل. غنشوف لوغ نون بلوس نون، فاش يكون لو نون مع لو نون هنا راه تنزيدو لا مارك دو بلوريال. لا مارك دو بلوريال إما إكس إما إس. هنا علاش زدنا إكس؟ حيت عندنا شو لي سات نون، هذا راه درس اخر بوحدو ديال لو بلوريال ديال نون. هما هادوك السبعه الكلمات راه شفتوه في الدوره الاولى وشفتوه في العام فايت مثلا في الخامس، اللي عندهم منهم بو، جونو، جوجو، كايو، هيبو، اللي تياخدو اكس في البلوريال. دونك ان شو و ان غادي تولي دي شو فلور. فاش يكون لو نون راه تياخد لا مارك دو بلوريال. ان كوفر فور نون بلوس ادجيكتيف، حتى هما تياخدو لا مارك ديال لو بلوريال، دي كوفر فور. ان اوي دو بوف، اوي هي العين، ولكن في البلوريال ديالها راه هما لي زيو افيك ايغريك، او زيو، او يو اكس. كاين هنا ما غاديش نديروها، هذا هو الاشكال اللي كاين. بريبوزيسيون بلوس نون، فين ما تصيب شي بريبوزيسيون عقلوا عليها، عرفوا لو نون اللي موراها، ما تنديروليش لا مارك دو بلوريال. بحال هذا، بحال شي حاجز تيخليش هنا نزيدو لا مارك دو بلوريال. ان اوي تولي دي زوي، دو بوف غتبقى سون ايا سطرت عليها ما تبقى بلا. اون بوم دو تير نون plus préposition plus nom, des pommes خدات اس، او دو تير غتبقى sans اس حيت عندنا هنا préposition. une garde barrière verbe plus nom، le verbe واش نزيدوه اس في بلوريال لا،
Le verbe ça conjugue تيتصرف. حنا هنا ما غاديش نبقاو نصرفو حيت هما ce sont des noms. Donc les verbes فين ما تصيب شي verbe ما تزيدوش s. Donc barrière c'est un nom وهي اللي غادي تاخذ la marque du pluriel des gardes barrières. Un laisser passer verbe plus verbe. Donc le verbe راني ما تبدلوش راه خليتهم بنفس اللون ما زدتهم والو. Donc خليتهم هنا بنفس اللون. Un laisser passer. Donc verbe plus verbe des laisser passer. Les verbes ça conjugue ما تنزيدهمش s. Un qu'en dira-t-on c'est une phrase هادي راه جملة هادية. Donc غادي تبدل فيها حتى حاجة تبدل لي هاديك تولي دي كون ديراتون. ان تيك تاك هاديك ديال مثلا ديال الساعة تيك تاك سو سون دي زونوماتوبي. لي زونوماتوبي هما دوك الأصوات اللي تيتكتبوا بحال مثلا شي انفجار ديال شي قنبلة تنكتبوا بوم. هاديك بوم راه سيت اون لابيل اون اونوماتوبي. دونك لي زونوماتوبي ما تنزيدوهم والو تما تيبقاو بحال لي فراز وبحال لي فيرب تيتبدل فيهم حتى حاجه تتبدل فقط هذيك تتولي دي. دونك l'exercice dans le pluriel des noms composés suivants هادو كتبوا هنا في البلوريال ورجعوا شوفوا صحيح. دونك un porte-bonheur des porte-bonheur هنا علاش ما جبناهاش porte c'est un verbe. Un garde-à-bout des garde-à-bout. Garde c'est un verbe ou le bout هو طين l'argile. le bout الوحل بالضبط الوحل الطين اللي مخلط مع الماء. دونك le bout des garde-bout هنا علاش ما زدناش حيت c'est un verbe parce que c'est un pur sang. Des purs sons ce sont des adjectifs بجوجهم. pardon هذا adjectif وهذا nom هذاك اللي زدناه. لو نون لادجيكتيف هما اللي تيتزادو ولا كانت بريبوزيسيون تتحبسنا وتتخليناش نديرو لا مارك دو بلوريال. ان بورت بلوم دي بورت بلوم. دونك بورت سي ان فيرب هذاك الشيء علاش ما زدناش بلوم راه زدناها اس. ان بروسي فيربال دي بروسي فيربال هنا ما يمكنش نزيدو اس. انت ما يمكنش تزيد اس ولا اكس في البلوريال. هاد الدرس راه تيتقرا في الرابع انت ما تنزيدوش اس ولا اكس. الا كان هذاك لو نو في الاخر ديالو كاينه اس ولا اكس ولا زد. الا عنده واحد من هاد الحروف في الاخر ما يمكنش تزيد ليه اس ولا اكس تتزادو حتى شي حاجه في البلوريال. لو ما تبروسي ما زدناهاش اس علاش حيت كاينه ديجا قبل كاينه اس ما يمكنش تزيدو اس اخرى. مثلا لو ني عنده زد في الاخر دي ني ما غادي تزيدها والو في الاخر. دونك فيربال بحال شوفال فيربو نزيدو اكس. ان فير ا روباسي هذا هو المصلوح اللي تنحددو به الحوايج. ان فير ا روباسي فير هو الحديد روباسي هي ندوزو نعاودو ندوزو ديك الحاجه. ان فير ا روباسي دونك فير غتزاد اس و repasser c'est un verbe و كاينه préposition ما يمكنش جوج الحوايج ما غادي نزيدو والو. ان سير فولون هي ديك الطائره الورقيه دي سير فولون غنزيدوهم بجوج حيت سير verbe c'est un nom volant c'est un adjectif. Le même exercice dans le pluriel des noms composés suivants راه كاين اللي فايتين شفناهم. Donc un chemin de fer des chemins de fer هنا ما زدناش اس حيت كاينه بريبوزيسيون داكشي علاش ما زدناش اس. ان بو بير بحال كيما شفنا قبيله بيل سور بيل مير كاين لو بو بير هو مثلا كيما قلنا الزوج الزوجه ديالو با. دونك هذاك بالنسبه للزوج سي لو بو بير والاخ غيكون بو فخير. ونفس الشيء بالنسبه للزوجه كذلك حتى هي بالنسبه لراجلها با بالنسبه ليها راه سي لو بو بير وخوه سي لو بو فخير. دونك ان بو بير دي بو بير بو غنزيدو اكس و بير غنزيدو اس. هذا ادجيكتيف وهذا نو. ان بالي بروس دي بالي بروس. بالي هي المكنسه وبروس هي هذيك لا بروس الممسحه ولا هنا بالي بروس هي ديك الشطابه اللي عندها اليد. دونك سي ان بالي بروس. دونك هنا زدناهم اس بجوج
هنا balai ou brosse, ce sont des noms plus noms. Un bouton d'or, des boutons, bouton هما بقع مثلا ولا زر دور. هنا راه نوع ديال الزهور هذا اللي عندهم هذاك الوسط ديالهم صفر. دونك دي بوطون دور، بوطون نزيدوها اس، ودور ما نزيدوهاش. لوغ هو الذهب، ما نزيدوهاش اس علاش؟ حيت كاينه بريبوزيسيون. ان كاميون سيتيرن، كاميون سيتيرن هما دوك الكاميونات اللي تيهزو الماء مثلا، ولا تكون عندهم سيتيرنا اللور، سيتيرن. دونك دي كاميون سيتيرن اس اس بجوج نون بلوس نون. ان بورت موني هو البسطة اللي تنديرو فيه الفلوس الصرف. بورت موني، بورت فيرب ما نزيدوه والو، و موني لا موني غادي نزيدوها لا موني خاصها هنا اس. دي بورت موني ممكن نزيدوها اس وممكن نخليوها، لكن من الأحسن نزيدوها اس. هنا راني نسيتها. باردون ما تنزيدوهاش اس، هادي عقلو عليها، هادي ما تنزيدوهاش اس. ان بورت دي بورت موني، لا موني هو الصرف، هادي عقلو عليها. دي بورت موني ما تتزاد حتى شي حاجه، كيما في السانغولي كيف في البلوغيال، كيما شفنا في هذوك الاخرين اللي قبل، لي زونوماتوبي و لي فراز و لي فيرب فيرب. ان شيان لو، النوع ديال الكلاب اللي تيشبهوا الذئاب. الشيان هو الكلب واللو هو الذئب. ان شيان لو، دونك non plus non, donc des chiens loups, S. On passe l'autre exercice. Écris correctement les noms composés donnés entre parenthèses. Donnés entre parenthèses, هاد les noms composés نكتبوهم يكونوا صحاح. يعني غادي ندير لهم لاكور، يعني نربطو مع اللي قبل. Il faut prendre soin des sourds muets. SS, adjectif, donc غنزيدو SS. Au Maroc, il y a beaucoup de chefs-d'œuvre architecturaux. Donc, deux des chefs, S, ou d'œuvre, préposition. Les cambrioleurs, les voleurs, ont utilisé des passe-partout. Passe. Passe, il y a verbe ou partout adverbe ما نزيدوهمش la marque du pluriel. L'arbitre الحكم a sifflé des hors-jeux imaginaires ما كاينينش، يعني من الخيال ديالو imaginer شي حاجه اللي تنتخيلوها. الفيرب imaginer des hors-jeux. نرجعو لأور عندها اس، قلنا إلا كانت اس ولا اكس ولا زد ما تنزيدو والو، و جو غادي نزيدوها اكس. شكون اللي تنزيدوهم عندهم او يو تنزيدهم اس؟ هما شوف، هما بنو و بلو، بنو و بلو هما اللي تنزيدهم اس. من غيرهم اللي عندهم او يو تنزيدوهم اكس. دي زورجو حالة الشروط، التسلل في كرة القدم مثلا. هنا chasse neige، on utilise des chasse neige pour débloquer la voie. la voie هنا هي الطريق. chasse neige، des chasse neige. هنا لا نيج ثلج، نقدروا نزيدوها اس تولي ثلوج. هنا chasse سي ان فيرب ما غادي نزيدوه والو، هنا راه ممكن نزيدو حتى اس. ونشوف هنا اللي قبلنا تامبر بوست. لي تامبر هما الطوابع، بوست البريدية، البريد. جوغي بوزوان دون ديزان، عشرات جات من 10 ديزان دو تامبر بوست. دونك دي تامبر بوست ممكن هنا غادي نزيدو اس و بوست خليوها لا بوست سانغولي، ونقدروا نزيدوهم بجوجهم اس حتى هي صحيحة. دي تامبر بوست. نتمنى يكون عجبكم هذا الدرس. كانوا شي ملاحظات ما تبخلوش علينا، اي درس احتاجيتوه راسلونا عبر الواتساب وحنا مستعدين باذن الله نجاوبكم في اقرب وقت. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.